مساء النور خوتي المغاربة وخواتاتي المغربيات، فين ما كنتو تكونوا على خير وبخير ان شاء الله، ورمضان دائما كريم عليكم وعلى الاسر ديالكم. الشاب بلال خرج في واحد الخروج اعلامي مع واحد الاعلامية بواحد التصريح بخصوص كاس العالم، واعترف لها وقال لها بان بحكم ما كانتش الجزائر فانا كنشجع فرنسا وشجعت فرنسا. وبزاف ديال المغاربة خوتنا المغاربة تقلقوا من هذا رد الفعل ديال بلال وما التصريح ديال بلال، اللي انا جاني عادي، شخصيا جاني عادي، لان انا بالنسبة لي عن قناعة تامة كنعرف بان الانسان الجزائري انسان غدار، هذه ما فيهاش النقاش. انسان جزائري انسان غدار وانسان خائن، اجدودهم كانوا كيخونوا وكيغدروا المغاربة، عاد دابا نثيقوا حنا في ولاد ولادهم ولا ولادهم ما يمكنش. وبالتالي خوتي المغاربة راه ماشي حنا اللي خسرانين، حنا راه ما خاسرين والو، راه هو اللي خاسر، لانه هو عنده واحد المنتوج اللي هو الاغنية ديال الراي، كان كيجي وكيشارك في كازا وفي الرباط وفي اكادير وفي فاس وطنجه ومكناس والحسيمه وفين ما كان ديما كيعيطوا له في المهرجانات وفي السهرات. هو اللي خسر، هو اللي خسر واحد المداخيل كثيرة، وهو اللي غادي يخسر واحد الجمهور كبير. وبالتالي هذا كيميز الانسان كذلك الجزائري. من بعد الغدر كتجي الميزة ديال الغباء الذي يميز الانسان الجزائري. الغباء والغدر كيتجمعوا بجوج، راه ما كاين يعني ما تحتاجوش تخرجوا في منشورات وفيديوهات تقولوا لا وحنا صدمنا. راه ما تصدمناش، انا ما تصدمش، انا شخصيا كنهضر على نفسي ما تصدمش، لان انا مازال كنتظر شي حوايج اخرين من هذا الانسان الجزائري كيف ما بغى يكون نوعه، امراة او رجل. فسمه الغدر هي السمة الاساسية اللي كيتميزوا بها، راه في الدم كتجري عندهم في العروق. واش غنديروا لهم حنا؟ راه ما نقدروا ما نديروا لهم والو. هادشي اللي عطا الله، عطانا ربي واحد الناس ساكنين حدانا فيهم الغدر وتبيات والكره والحسد لكل ما هو مغربي. شتي الخضر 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 والحمر دير لهم مشكل، مشكل لهم سرطان. السلام عليكم ورمضان كريم لكل المغاربة.